خالي. وانت شفتي بيون عجبتي بيه. شخصيته حلوة خالي. كبير كبير، متزوج، رجال متزوج وكبير. يابا متزوج وكبير خالص، ايش بيه؟ متزوج. ايش بيه؟ مو يمه مو يمه. والله افتح مايك. شو تريد شو تريد؟ قديش تردين؟ حسابه ما عنده حساب هو. ما والله غبري قلبك يا حق روحه الله يبارك. ما عنده. متزوج هو، قلنا متزوج عمي، لا تخرب بيته. ما متزوج عمي، ما متزوج. مو عندك جهال. لا ما عندي جهال، ما متزوج ما متزوج. هو لا صور، لا شوفني مرتي، لا صور. يا حق روحه يا الصبح ابوي. ابوي حنين ابوي. حنين شفتني. قولوا قولوا من اللي قلت. هذا مو خاله، هذا عليوي عليوي. ولا يضيع انا حاكي. الله عبود انا ما متزوج، عم بتعرف سريع اشتعل ابحث روحي. انت سريع اشتعل. خالي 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 خالي، بس احكي وياك. انت شنو مو متزوج وعندك جهال؟ خالي ما متزوج. بس وين قلنا الحقيقة، قلنا الحقيقة شنو؟ خالي متزوج وعنده ثلاث جهال. ما عندي ما عندي. عازل بيت بوحده وهسه خطبونه مرة ثانية. لا لا ما متزوج ما متزوج، دوم ما متزوج. فقر خالي، فقريات خالي كلش فقر. خلصت ولا مرتي. خايبة متزوج. اعطيها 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 والله. سديت سديت. جاوب، دق عليها دق. اعطيني اياها اعطيني. بعدين خالي. اعطيني اياها اعطيني اياها. جيبه. راح انطيك اياها تحكي وياه شوية. افتح مايك افتح مايك. يلا يلا. افتح مايك افتح مايك. الو الو يا بعد روحي. الو. الله الله على صوتك الجميل وحلو. لا تخبريني شوي معناه وخبريني انا خالو. متزوج متزوج هو. ما متزوج انا. خالو متزوج ما في. متزوج خالو متزوج. عمي انت اللي انت اللي راح تشتغل. الو سددت رحمة. خالي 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 انت مو متزوج ما استمرت كل نشوفه شو تقول؟ خالي لا راح انشر مو تقول لي لا لا سجاد لا لا سجاد شوف مرت رحمة الحسين. تخاف من عدها؟ تخاف من لا سجاد لا لا سجاد تخاف من عدها؟ لا يعني احترم احترم احترم. تخاف من عدها؟ لا انا اخاف من مرت سجاد احمل واحد احمل واحد. اوه سجاد يضحك على بخير الله. والحسين راح اروح. لا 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 قلت لا اصور انا ما نظام. لا لا اصور انا قلت لا سجاد. انت تخاف من مرتك ولا؟ ابوي يخاف. ها سمعيني يقول اخاف من مرتك. اخاف عمي عمي ما علي ايش مالي صارت يا مرتي ثمانية ثمانية. لا قلت لك لا ما يسوى. لا لا ما نسرى ما نسرى خالد. لا سجاد مو حلفتك. زوين بس بعلي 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 خابر زوجته قلها متزوج. لا عمي لا شك. هاي دقعي كل عباس اقص قاطع على خابر مرتي والله سجاد رحمة للحسين. سجاد هذا مو حاجته خالي. عيونه نفسه اليوم. لا يعني خالي هسه انت قلت لي خاصة. انا اكسر النقال والله اكسر النقال والله. يا اخي لا تشاغل مرتي رحمة الارض. يلا من عباس لا تشاغل مرتي. يلا ما اعرف شاغل الحسين راح اشاغل مرتي عمال تسمع صدق وتروح. احب عملش مالك زاحف. عمي مو احب عند اليدات رحمة رب الصدق. ما خابر خابر زوجته خابر زوجته قلت له نشرت اريد يطمئن ناشر لوص. وصلتي بيت ساعة رحتي. خاله خاله عمري هلا بام معيتي ام معتز. سجاد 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 انا جاي اصور. هذا نواف. شلونك شو اخبارك؟ الله يحفظك الله يسلمك. شلونك شو اخبارك؟ الله يحفظك. هذا خالي نواف. تو خابرت بنيه، خابرت على زوين وقالت له معجبه بخاله كان. خوش، وهو كتر روحه قالوا لها ما متزوج، قالوا لها ما عندي جهال. لا معتز لا هالحكي ما له وجه. ما متزوج يعني هسه هو؟ لا معتز ما له وجود. يقول ما متزوج، يقول لها وانا اموت عليك وكذي وهاي، شوفي نكرك بسرعة. لا حبيبي هذا الحكي ما له وجود، هذا الحكي ما له وجود. انا قلت له لا، هذا قلت له سجاد لا تصور هاي ما اشتغل بالحكي. الو عمري هذا الحكي ما يقول هيك، ايش انت؟ الو جاي يسمعني لو ما سمعني؟ جاي احكي وياك انا. لابسته. شنو؟ ايش بيش انت صدقتي؟ لا شنو ما صدقت؟ ما له وجود هذا الحكي. والله بيت اختكم بعد لا تجي. عمي والله العظيم ما له وجود هذا الحكي، ايش بيك؟ وانا يلا انا راح اجي عليك بيتك محمد وعيدك يلا. لا هذا حبكم. الو بس نحكي عن شنو معودين. سيدي ابوتي انا والله سدت خالي خابره زعلت. ايدك دقنا بيدك يعني خالي البنك يا معود قضيت حق علي حبيبتي وقلبهم بيتي ليش سدين ابوتي؟ شنو صدقت انت؟ شنو تضبطين علي؟ شنو؟ عمي ترى ما بي حيل مشاكل، ترى شنو من البيت؟ احنا نربش ترى قلنا لك الحكي كذب هذا وما له وجود. شنو ما تقولي لي شنو؟ لا هو ما له وجود، ما له وجود. شوف الله اعطتني حظر. لا خالي ليه؟ زاحف انت ليه زاحف؟ وراح اكسر النقاب. تعال هسه انا راح اخاورها اقول لها كذب. تعال لا قلها مع الحكي ما له. اي راح اقول لها كذب والله. هي تدري لها بس البيت قضى علي. شنو خالص صدق شي بسوي؟ يابا ها هي راح جاي يصور النوم. راح هي راح سجاد. لا سجاد تمسح التصوير. لا سجاد ومدان خالي ما عليك والله. لا راح اخابرها، انا راح اخابرها استريح. شنو السالفة؟ يلا ترى خالي نواف ما مسوي. قال احنا اتفقنا علي، احنا اتفقنا علي وجينا نسوي بيه. ما حد خالطني. اي خالي خالي بعد بس ما يخاف الزاحف كلش وحق العباس زاحف. عمي شغويات يا بنت الناس لا تضبطين رحمة الله، قوة فتحنا الحضار، الله اكبر. يلا قلنا لها كذي باهي يا خالي، قلنا لها كذي، واذا هاي انا خابر. انا خابر والله راح اخابر. خي خلوه يمكم صارت بويا، خلوه يمكم ولك ودينا بصمة ودينا بصمة. والله لا الشاقة والله الشاقة، أنا حبيت أختلف علي هيك الشاقة، بس هو شوي زحف شوي. سمعتي هسه شقة ولا ما سمعتي؟ يلا لا تظل تضبطين. لا تضبطين، هاي تضبط عليك خالي. لا خالي راح اخابرها. يلا كافي يلا. ولك عمي انت النسوان كارثة هيك تخوفون. اقول لكم شنو الجو بالبصرة؟ شو ماي الشاقة؟ قبل طب علينا طبه، شوف هذا شلون متغطي. اقول لكم زوجي ولا بعد. شنو الجو يومكم؟ بارد حار؟ هذا خالي يخاف من مرته. مرتين ولدك؟ ها خالي. قلت له خالي كذب، سوي روحك باردة كلش. ها خالي شنو شلون الجو؟ ها خالي؟ باع العيون. خالي ليه تكذب؟ غير مشغلين بنكه؟ رمود انا ونص ردان. هذا مو لابس رمود؟ لا تكذب لا تكذب، مو انا قلت لك سوي روحك؟ انا قلت لك سوي روحك، سوي روحك باردة. لا انا قلت لك سوي. انا قلت لك سوي روحك بردان. شاهد علي باردة بس بحر لو البرد. ها؟ برا باردة صحيح. برا باردة. خال عرقت؟ باردة. هنا غرفة دافيه.